جوزي فلفستي يجب خاف ان معلق، خاف معلق. اولا السلام عليكم. إيه. ثانيا. وعليكم السلام، فد سمشتين سفري. ثانيا علي، اهلا وسهلا بك. اهلا وسهلا بك حبيبي. من اي دولة وشنو عملك وشنو هواياتك؟ wow. عملي راح اشدك شدي، ها هاي الكلتشات ذن الصفر، كلتشات مال دراجة، راح ازير بوجهك هيك واعقط راسك بجنوب افريقيا، راح افلق براسك. شنو انت مثلا بوتي؟ انت غير بيتكم بالنهضه عن يمن، احنا بالحيانيه وهم مرات نتفلسف قدام العالم. انت بالنهضه حالك من حالنا، لا تظل تبيحن علي. هذا من بسطاء العقول. شواربك هذا من بسطاء العقول، ليس له اي علاقة بالحياه، يعيش وياكل ويمارس الجنس ويعيش.